السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم بغيت نشارك معكم هاد المسمنه هذه المعمره اللي غنديرها في تفرنوت. خديت هنا نص كيلو ديال دقيق الفورص وكاس صغير ديال الفينو، درت معلقه ديال الخل، معلقه الخميره ديال الخبز، الملحة والماء دافي باش عجنتها، وغنخليها ترتاح. وغادي ندوزو باش نوجدوا الحشوه اللي غنديرو في هاد المسمن هذا. عندي هنا خيزو، القرعة خضراء طحنتهم في ال hachoir، واحد البصله كبيرة صافي درتهم في المقله. صافي غنزيد دابا ندير العطريه. درت هنا نص معلقه ديال الابزار، درت نص معلقه ديال الكمون ونص معلقه ديال القزبور، وغنزيد التحميره، نص معلقه ديال التحميره، معلقه ديال التحميره، نص معلقه ديال السكينجبير والخرقوم نص معلقه، وغنزيد القرفه. كنديروا العطريه كلها، وصدقوني راه كيجي بنين بزاف، غير جربوا. ديروا العطريه كاملة وزدت الملحة وخليته دابا حتى دبالت ليا هاد الحشوه هادي، هاد الخضرة. ما درتش الزيت حتى دبالت الخضرة. عاد غنزيد الزيت، شوية ديال الزيت، تقريبا نص كاس صغير ديال الزيت. صافي دابا غادي نزيد واحد شوية ديال الشحمه، كانت عندي مطحونه، الشحمه ديال الكلاوي كنطحنها وكان بال hachoir وكنديرها. هنا عندي الزيتون مقطع. صافي غنزيد دابا واحد جوج معالق ديال هاد المعجون ديال الفلفله الحمراء، هذه ماشي مطيشه ديال الحك، هذه راه الفلفله حمراء كنت شاركتها معكم. كتجي بنينه، كتعطي واحد المذاق زوين وكتعطي حتى اللون. صافي دابا غنزيد واحد شوية ديال الهريسه. ها نتوما شفتوا اللون ديالها كيفاش تبدل، وحتى المذاق كيجي في هذاك المذاق ديال الفلفله بنين. غنزيد الهريسه. صافي وغادي نخليها دابا تشحر مزيان، وغادي نطفي عليها. صافي وغنزيدها المعدنوس في الاخر، وغنخليها حتى تبرد. صافي دابا غندوزو نشوفو المسمن ديالنا. العجينة دابا راه ترخات. انا غندير فيها جوج ديال الخبزات، قسمتها على جوج. صافي دابا غنكور منها كويرات. هما عندي هنا 4 وعندي هنا 3، حيت عندي واحد الطاوه كبيرة وحده صغيرة، المقله كبيرة وهاد الطاوه الصغيرة. صافي الحشوه هي بردات. دابا غنعمرهم بهاد الطريقة هادي. صافي كنطلق العجينة. صافي دابا غندير وحده وسط منها، والاخرى ما غندير فيها والو حيت هادي فيها غير 3 ديال الخبيزات. هاد الاخرى انا غير دهنتها، كندير يديا في ديك الحشوه وكندهنها. صافي وغادي نكملهم بالطريقة هادي. صافي ها هما بعد ما كملتهم كناخذ شوية من ديك الحشوه وكندهن بها الفوق باش كتعطينا داك اللون وكيجي فيها واحد المنظر زوين. صافي وغادي نقرصهم بجوج. صافي غادي نتقبها بالفرشيط باش ما تنفخش ليا. صافي دابا انا راه شعلت العافية، مشيت شعلت تفرنوت، شعلتها من قبل باش تسخن. ها نتوما صافي كنخلي حتى كتحيد ديك العافية، كيبقى غير الجمر هكا. كنحيد داك الجمر كنديرو على واحد الجهة، وانا دايرة دوك الطروفه ديال الطين اللي قلت لكم كنفرشهم من التحت. العافية كنديروها في واحد الجهة. ها نتوما بهاد الطريقة هذه كنفرش هادو ديال الطين اللي غادي نحط فوق منهم المقله. صافي دابا غادي ندير الطاوه الاخرى وغنخلي العافية لداخل في الجنب. صافي غنخليهم حتى يطيبوا، راه ما كيتحرقوا ما والو، كيطيبوا غير بداك الصهد ديال الفرنوت. صافي انا غطيتها بهاد الكاغيط هادي ديال البصلانه اللي فزقته مزيان وغطيت به. صافي غادي نخليها حتى تطيب. بعد غنتلاقاو. صافي ها هما من بعد ما طابو، وحده راني حيدتها. وباش غادي يتحمروا ليا كنشعل العواد كنديرهم في الجنب باش كيحمروا لينا من الفوق، حيت العافية ملي كتطلع كدور على ديك تفرنوت وكتحمر لينا من الفوق. وهاد الثقبه هادي ملي كنبغيو نحمروا الخبز كنسدوها باش العافية ما كتبقاش تخرج، كتبقى تدور وكتحمر لينا هاد المسمن. وها نتوما ها هو كيجي على هاد الشكل، شفتوا ما كيجي محمر وطايب مزيان، طايب على خاطرو، وكيجي بنين بزاف مع ديك الريحة ديال العواد. هانتوما هادي يلا حيدتها باقا سخونة وصافي. هانتوما المسمن ديالنا يجي زوين. وإلا عجبكم هذا الفيديو ديالي بارطاجيو وديروا ليا لايك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.